اكتشفنا انه عبده ما كان يسمع لما كان عمره 9 شهور، وانه عالمه هو عالم الصمت. يمكن هذا كان احسن له لانه خلق في سوريا في جو الحرب، كانت اصوات المدافع واصوات الموت موجودة دائما. ولكن حاليا نحن في ألمانيا ما بنسمع غير صوت الهدوء والسلام. نحن حاليا عايشين في ألمانيا في منطقة اسمها فيشترسباخ. أخذنا شانس جديد للحياة في ألمانيا. حاليا عبده عم بيروح على المدرسة، عملنا له العملية الثانية للطرف الشمال مشان يسمع بالطرفين يكون طبيعي. وحتى أنا كمان بداوم على المدرسة وبتعلم اللغة الألمانية، فنحن اثنين عم نتعلم حياة جديدة. بالنسبة لعبده عمره 6 سنين، وخلينا نعتبر هلا عمره سنة، بما انه داخل على لغة جديدة. Wie heißt du? Wie heißt du? يا عبدو. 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 كتير فرحان ولا شوي؟ فرحان. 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 شو كمان؟ تمام. جيب سماعة. جيب سماعة. ايه. في صوت. شفنا عايش. شوي. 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 سماعة. حاليا عبده مع السماعات كتير منيح، شوي شوي عم يتفاعل وعم يتعلم. دائما بتضل في بالي كيف انه الحياة اللي كنا عايشينها والذكريات اندمرت كلها وصارت مع التراب. أصوات الحرب وأصوات السلام الفرق كبير كتير أكيد، وهلأ عبده رح يكبر ويعيش على أصوات السلام اللي نحن عايشين فيها حاليا. ميمي مموحة ميمي سانا بابا من عين عبدو.